يبعث على حسام مبارك، خطيرة كورة، الهدف الأول، ضاعت مسألة والهدف الأول، جول! الزمالك يفتتح التسجيل في مرمى السياسات في توقيت 54 دقيقة لعب بكورة سريعة من باسم مرسي، رجعت من رامي شريدي في مناسبة أولى. المتابعة وافتتاح التسجيل لمصلحة الزمالك عن طريق محمود كهربا. أراد التوجه لجمهور الزمالك رغم قلة العدد. هذه الإعادة باسم مرسي، رجعت كورة من حارس السياساس رامي شريدي، كان في تصدي ممتاز، غياب التغطية والمتابعة في دفاع النادي الشخصي امام محمود كهربا، كان في المتابعة ينجح في افتتاح التسجيل واعطى اسبقية 1-0 للزمالك في توقيت 61 دقيقة لعب. خطأ في عملية ابعاد الكورة، طارق حامد، إيزيكيل ندواسين، بعيدة كورته على حسام مبارك، وضربة جزاء، ضربة جزاء يعلنها الحكم المغربي رضوان النادي الشخصي. هذه الإعادة كورة ياخوها إيزيكيل ندواسين، التمهيد وتدخل علي جبر مع حسام مبارك في كورة كانت بينه مع أحمد توفيق، والحكم المغربي في قلعة ياخذ شرط التنفيذ. علي معلول، جول! هدف التعادل للنادي الرياضي الشخصي عن طريق علي معلول في 63 دقيقة لعب. اختار احمد الشناوي الذهاب للجهه اليسرى، وعلي معلول وضعها في الجهه مودي، جول! احمد حمودي بطريقه مباشره يغالط رامي شريدي ويمضي الهدف الثاني وهدف الاسبقيه للزمالك في توقيت 81 دقيقه لعب. لم يلمسها اللاعب طارق حامد، كانت مباشرة من أحمد حمودي بطريقة مباشرة يباغت رامي شريدي ويمضي الهدف الثاني وهدف الأسبقية للزمالك مطلع دقيقة 81 من المباراة. بعد نزاع ضربة للزمالك، أحمد حمودي يعمل مراوغة، حمودي يبعد على وسيم كمون وضربة جزاء. لمسة يد واضحة، ليس هناك مجال للاحتجاج. حمزة حداد يرثى في المباراة، والثانية للزمالك، واحدة ضاعت من أقدام محمود كهربا في دقيقة 73، وواحدة كانت ناجحة من أقدام علي معلول في دقيقة 63. أحمد حمودي سحب الهدف الثاني، يتقدم وممتاز يسجل الهدف الثالث للزمالك في الدقيقة الثالثة من الوقت البديل. نتيجة أصبحت عريضة 3-1. هزيمة قد تزيد في تعقيد الوضعية والأمور بالنسبة للسياساس ولمدربه على الصورة باولو دوارتي. هل انتهى موضوع دوارتي مع النادي الرياضي الشخصي؟ في انتظار التأكيد على أقصى تقدير في ظرف 24 أو 48 ساعة القادمة. الشريدي اللي تألق أمام كهربا هذه المرة مشى لليسار، وكورة حمودي في اليمين.